الله صباحكم بالخير والصباح. يطيب لنا أن نلتقي بكم هذا اليوم في موضوع متجدد ومع ضيف جديد، وهو سعادة الأستاذ الفاضل عبدالله الراجي الشريف، الذي تكرم مشكورا بالحضور والسفر من جدة إلى الرياض لكي يشاركنا في الاحتفاء بفقيد الأدب والثقافة الأستاذ الدكتور عبدالله عبدالجبار، ويقدم نبذة ومعلومات تخص الفقيد وتذكر بمنجزاته العلمية والثقافية. أرحب بكم مجددا وأعطي الميكروفون لسعادة أستاذنا الكريم الدكتور مرزوق بن تنباك لكي يقدم المحاضر والمحاضرة، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله في هذا المساء، هذا الصباح الطيب المبارك، ونجتمع بشخصية نجلها ونحبها ونحبها قبل أن نراها. والاختصار في التقديم هو الأفضل، لنترك الزمن الطويل له ليحدثنا عن علم من أعلام النهضة الأدبية في المملكة العربية السعودية، والأستاذ عبدالله بن فرج الشريف. لا شك أنكم تعرفونه وتقرؤون له وتسمعون عنه، وهو لا يحضر في الواقع، لكن سأعطي نبذة قصيرة عنه. فهو تخرج من دار التوحيد في الطائف، ثم التحق بكلية الشريعة وتخرج فيها، وذهب إلى حبه وهو التعليم، ثم عاد مرة أخرى إلى الكلية فحصل على الماجستير، ورده الشوق إلى التعليم مرة ثانية، فانتظم في كلية المعلمين رئيسا لقسم ومعلم وباحث، كأهل المدينة ومكة الذين يجمعون بين نهجين من التعليم العام أو المنتظم والتعليم في الحرم. والشيخ عبدالله من هؤلاء، وأسميه شيخا لا لسنه لكن لعلمه، فهو تخرج في أصول الشريعة والتزم بهذا، فهو شيخ من هذا المعنى. ويقول أنه جمع أيضا بين نهجين: نهج علماء الدعوة السلفية محمد بن عبد الوهاب وأتباعه، ويصف مفتي المملكة العربية السعودية محمد بن إبراهيم بأنه شيخه. وكذلك جمع بين منهج علماء مكة، ويذكر منهم علوي مالكي رحمه الله. له عدد كبير من البحوث والدراسات، انتظم مبكرا في سلك الصحافة، ولعلكم تقرؤون يومياته في الصحافة السعودية، وهو حقوقي بالمعنى الصحيح، فكتاباته كلها تدور حول هذا الشأن الحقوقي في الأدب والشريعة والفقه والاجتماع وما إلى ذلك. كلكم تطلعون على ما يكتبه. من أيضا التقليد الذي اتبعه محاضرنا وهو براءة الاختراع، أو ما يسميها الأقدمون بالإجازة. فعنده إجازات كثيرة من علماء قدموا مكة ودرسوا فيها، ويقول إنه يحصل على هذه الإجازات عندما يتعلم منهم أو يحضر دروسا. لا أريد أن أبعد من هذا، فكل الصيد في جوف الفرا، وأطلب منه أن يحدثنا عن علم آخر مثله: معلم، مربي، باحث، عبدالله عبدالجبار. فليتفضل، وفي حدود 45 دقيقة، وبقية الوقت لكم.
شكرا. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ما كان لمثلي أن لا يستجيب لهذه الدعوة من مركز الشيخ حمد الجاسر لإلقاء هذه الورقة على مسامع هذه النخبة المتميزة من صفوة مثقفي الوطن. وأنا من ظل منذ الشباب متابعا لكل ما يكتب علامة الجزيرة أو يؤلف، معجبا به وبفكره قبل أن ألقاه وبعده، فقد رأيته أول مرة وتعرفت عليه في مكتبة السيد المؤيد بالطائف، والتي كانت ملتقى نجوم من مثقفين الأوائل. فلم أترك بعدها فرصة تسنح لي أن أزوره وأتحدث إليه إلا فعلت، حتى كان اللقاء في بيروت والذي استمر زمنا. واليوم وأنا في خميسيته أتحدث عن رائد مثله فقدناه قبل أيام. هو أستاذي، وعندما أقول أستاذي فأنا تتلمذت على يده بالمجالسة والقرب كما كانت للأقدمين. هو الشخصية عبدالجبار، هو الشخصية التي ما أن تعرفها حتى يتمادى بك الإعجاب بها حتى تتخذها لك قدوة في جوانب كثيرة من الحياة، من جانب الإصرار على قيم علمية مثلى في الطلب أولا ثم بالتعليم ثانيا. فقد ظهر عليه النبوغ باكرا منذ كان يتردد على الكتاب، ثم تميز عند الالتحاق بالمدرسة الابتدائية، ثم عند ارتياده أولا مدارس الفلاح ثم الفخرية ثانيا، وحتى التحاقه بدار العلوم بالقاهرة. ثم يوم أن عين مدرسا في مدرسة تحضير البعثات والمعهد السعودي العلمي السعودي، حيث برز معلما للغة العربية ثم مدرسا للتربية وطرق التدريس، وظل الإعجاب به بين تلاميذه صداه يتردد حتى هذه اللحظة. واسألوا من يعيش بيننا منهم يخبرونكم عن مزاياه. وجانب آخر من الإصرار على المواقف إذا كان قد بناها على مبادئ وقيم عليا، فله من قوة الإرادة وقوة الشكيمة أن لا يتزحزح عن موقف يرى أن الحق به. ولعل هذا هو ما جعله يتعرض لكثير من المشكلات في مفاصل عدة من حياته. وقد مر أستاذنا الجليل يرحمه الله بمراحل ثلاث. الأولى كان فيها وهجه يجذب الناس إليه لنبوغه وعبقريته، ظهرت عليه وهو يعلم ويؤلف، يصادق ولا يعادي. يوم أن أتم التعليم ثم مارس التربية والتعليم وبرز في هذا المجال، وحتى وصل مديرا للبعثات بمصر يوم أن لم تكن لنا بعثات إلا إليها. وهناك كان نجما أسس مع بعض أصدقائه المصريين رابطة الأدب الحديث، وكان له صالونه الأدبي الذي يجتمع فيه مثقفون عرب ومصريون وسعوديون إذا زاروا القاهرة. ورعى الفرق الأولى من المبتعثين السعوديين الذين حوزوا له الكثير من الود وعرفوا له الفضل، ولم يشفع له ذلك كله. حينما غضب عليه فألغي منصبه وسحبت منه جنسيته، ثم جاءت الصدمة الأخرى بسجنه في مصر مع بعض المثقفين المصريين والعرب ممن كانوا يرتادون صالونه. فالمعروف عن أستاذنا أنه عروبي الوجه والاتجاه، ولكنه في ذات الوقت يقدس الحرية، فلم يكن يحجر على أحد أن يبدي رأيا في صالونه. وهذا ما جعل زوار الفجر
يجمعون رواد صالونه ويودعونهم سجون الاعتقال. فلما أخرج عنه لم يطق أن يقيم في مصر، ورحل مهاجرا إلى بريطانيا، حيث عاش هناك 10 سنوات عجاب. وحينها عمل في معهد للغة العربية لغير الناطقين بها، ولعله ألقى دروسا في معهد تابع لسفارتنا. وهذه هي المرحلة الثانية القاسية في حياته. وتأتي المرحلة الثالثة بزيارة ولي العهد الأمير فهد بن عبد العزيز لبريطانيا، حيث تحدث إليه الخيرون المخلصون من أبناء الوطن والذين يعملون في سفارتنا في لندن عن الأستاذ عبدالله، بما انتهى بالأمر بإعادة جنسيته إليه وفتح أبواب البلاد أمامه للعودة إليها إذا شاء. فنقلت مكتبته التي كانت في مهجره إلى جدة، بعد أن تبرع بمكتبته الأولى لجامعة الملك عبد العزيز في جدة، التي لم يلبث أن عمل مستشارا لها. وفي الحالين بقي عبدالله عبدالجبار الرجل الحر ذو المواقف المبدئية الثابتة القوي الشكيمة الذي لا يتراجع عن رأي الأبداء، وبناه على علم ومعرفة، وموقف اتخذه لأنه يرى الأحق به. ولما انتقل إلى شركة تهامة مستشارا لها، وجد له ممن يقدس حرية الرأي والفكر مثيلا. ذلك هو الأستاذ محمد سعيد صيف، وهو الرجل الذي كان رفيق حياة الأستاذ عبدالله الثانية في موطنه منذ أن عاد إلى المملكة وحتى توفاه الله. ولما عاد الأستاذ عبدالله إلى وطنه، خاصة بعد تقاعده، واعتزل الناس متأثرا بما ناله مما كان يكره، وظل يبتعد عن الناس إلا فئة قليلة من أبناء زملاء له، من أمثال الدكتور أسامة إبراهيم البلالي ومحمد أحمد العربي، وأظن كلكم تعرفون هذه الأسماء: أحمد العربي، الشاعر إبراهيم البلالي، ومحمد شوقي عبد الوهاب آشي، وحمزة إبراهيم فودة وأمثالهم، ومدير الجامعة آنذاك والأستاذ محمد سعيد طيب، ومعه رجل نبيل أصيل هو الأخ الكريم الأستاذ محمد حافظ، الذي ظل يقوم بشأن الأستاذ كله. ثم انضم إلى هذه الفئة بعض من أشاروا بهم عليه من أمثاله، وكان مجلسه يوم الثلاثاء مساء ثم يوم السبت إنما يحضره هؤلاء وبعض تلاميذه ممن كانوا يزورونه بين الحين والآخر. ولعل الدكتور عبد العزيز قويرة منهم الذي كان يداوم دائما على زيارته، فكان مثالا في الوفاء. ففي هذه الفترة كان عزوفا عن الحياة الاجتماعية، ولكنه القارئ الذي يصرف وقته كله في مكتبته التي تحتل في بيته كل الغرف والصالات والممرات. وقد عرفته عن قرب في هذه الفترة قبل ما يزيد عن عقدين وأكثر، واقتربت منه أكثر فأكثر، فأنس بي وأنست به، فكنت من مجموعة تلاميذه المقربين له، والذين ينعتهم بأعز الأصدقاء إذا تجلى في مجلسه. ورأيت فيه هذا الطود الشامخ الذي لا تهزه الأحداث، المعتد بنفسه بغير كبر، العالم الذي بلغ الغاية في تخصصه لغة وأدبا ونقدا، والمفكر الحر الواعي بمقتضيات عصره، والوطني المخلص الذي يحتضن الوطن في قلبه، كل همه أن يسعى بكل جهد لرقيه. أهله كلهم هم أهله، الذي لا يفرق بينهم عصبية لمنطقة أو إقليم، كما لم يفرق قط التفريقة لمذهب أو جنس. عرفت به الرجولة التي لا تهتز مهما قست الحوادث أو أقبلت النكبات. عرفت عنه عفة اللسان
وحسن المسلك والنزاهة في الحكم. وظل أستاذنا الجليل يرفض أن يعاد طبع كتبه وأن يطبع منها ما لم يطبع، وما كنت أظن أنه مجيز لنا الجهد لإخراج مجموعته الكاملة لولا أنه طعن في السن فضعفت ممانعته بعض الشيء، ولحبه لتلميذه معالي الشيخ أحمد زكي يماني وزير البترول والثروة المعدنية الأسبق، والذي كانت أمنيته أن ينفق على هذا المشروع الوطني. ولما حصلت على إذن خطي من الأستاذ عبدالله أن أتولى مع أخي الأستاذ محمد سعيد طيب طبع مجموعة مؤلفاته الكاملة، رأينا جميعا نحن المحيطين به أننا أنجزنا أهم خطوة لإخراجها للناس. ولما حملت النبأ لمعالي الشيخ أحمد زكي رأيته قد سر سرورا عظيما. ولما بدأنا العمل في تتبع مجموعته المؤلفات وما أبدع من قصة ومسرحية وما ألقى من محاضرة أو كتب مقالة أو مقدمة لمؤلف آخر سعى إليه ليقدمه للناس. حاولنا أن يكتب لنا إخواننا بما يجدونه متعلقا بهذا الرائد الكبير، كتبه أو ما كتب عنه أو ما كتبه، فلم يستجب منهم إلا القليل الذي وجدنا ما عنده في الغالب قد اجتمع عندنا. ولكن بعد ظهور المجموعة وجدنا كل من كتب مقالة عن الأستاذ أراد منا أن نبحث عنها ونضمها إلى مجلد ما كتب عن الأستاذ، حتى وإن كان لم يعرف الأستاذ قط ولم يقرأ له. وهنا لا بد من أن نشيد بموقف أخينا الأستاذ محمد القشعري، فقد كان معنا من بداية هذا الأمر حتى نهايته، يمدنا بمقالات الأستاذ وما كتب عنه في جميع الصحف. ولكن كان همنا أن نخرج المجموعة للناس، وقبل وفاة أستاذنا الجليل لنفي له بعض ما طوق به أعناقنا علما ونصحا، فهو المحب لتلاميذه المسدي النصح لهم، يمنحهم من علمه وفكره ما يظنهم بحاجة إليه. وما أجملها من لحظات تلك التي قضيناها معه بعد أن تم طبع المجموعة وذهبنا إليه في منزله نهدي إليه هذا الجهد ونرى البشرى يعلو حيا. ولا أظنني في حاجة أن أطيل الحديث عن هذه المؤلفات، فلعل جلكم اليوم تعرفونها، وعلى رأسها كتاب التيارات الأدبية الحديثة في قلب الجزيرة العربية، والذي أصله محاضرات ألقيت على طلاب قسم الدراسات الأدبية واللغوية لمعهد الدراسات العربية العالية التابع لجامعة الدول العربية، وهو جزءان، أحدهما وهو الخاص بالشعر طبع بالقاهرة عام 1959 هجري ما ميلادي، والثاني الخاص بالنثر بعد السماح بعد هجري، والثاني الخاص بالنثر ولم يطبع حتى تم طبعه ضمن المجموعة. ولكن الكتاب بجزئين كان أول دراسة عن تأريخ الأدب السعودي ونقده، وظل المرجع للدراسات النقدية لكل البحوث التي صدرت بعده عن الأدب السعودي وحتى أيامنا هذه. ولن تجد إلا بالنادر دراسة لم تبد منه ولم تضمه قائمة مراجعها، وكان الجزءان يصوران وتتداولهما الأيدي منذ صدور الجزء الأول وحتى زمن طبع المجموعة. طبعا هذا الكتاب له صدى كبير، وخاصة أنه لم يترك من أدباء البلاد في أي مكان من أجزاء هذا الوطن الكبير إلا وأخذ ما وصله من أدبائها وضمنه هذا الكتاب. أما الكتاب الثالث في المجموعة
فهو قصة الأدب بالحجاز في العصر الجاهلي، والذي شارك الأستاذ في تأليفه أحد أصدقائه هو الدكتور محمد عبد المنعم خباجي، والذي لم يكتب منه إلا صفحات قليلة، قيل أنها 100 صفحة اللي كتبه الخباجي. والكتاب دراسة عن الحجاز تنم عن علم راسخ ومعارف شتى ببيئة الحجاز الطبيعية وأقسامها وجيولوجيته وأعصرها وكل ما فيه من الناحية الجغرافية وآثاره القديمة وثروته الزراعية والحيوانية وثرواته المعدنية، ثم مدنه وقراه وسلاسله الجبرية وقبائله، ثم أدبه والعوامل المؤثرة فيه، أهمية موقعه وتاريخه السياسي والحياة الاجتماعية فيه وأسواقه التجارية والحياة الدينية فيه، ثم شخصياته وفنون النثر فيه والحكم والأمثال والشعر بأنواعه والموسيقى والغناء وخصائص الشعر. وهذا الكتاب لا أظن أن أحدا كتب عن الحجاز مثله من قبل، ولعل إعادة طبعه في المجموعة تلفت النظر إليه وتتم دراسات حوله. وقد اشتملت المجموعة على مجلد ضخم ضم محاضرة الأستاذ التي ألقاها في مؤتمر الأدباء العرب ببغداد عام 1965 عن الغزو الفكري، والذي عد فيها ألوان الغزو والتي استحدثها الاستعمار، ومنها الغزو الثقافي وتلمس صوره عبر الاستعمار الإنجليزي والفرنسي والإيطالي، ثم ما نشره المستعمر من الحركات المشبوهة كالبهائية وحركة القوميين السوريين، ثم غزو الكيان اللغوي بالدعوة إلى العامية وبالدعوة للكتابة بالحرب اللاتينية، ثم تحدث عن الغزو بالسلم والذي عنى به تشجيع هجرة العقول العربية إلى الغرب، ثم تحدث عن مقاومة هذا الغزو مفرقا بين الغزو والتأثر به، ثم في ملمح عن المقاومة تحدث تحت عنوان من حزيران إلى رمضان داعيا إلى انتفاضة تعيد للعروبة مكانتها، كما اشتمل على قصصه الثلاث أمي عم السحتوت وسائق البريد، كما اشتملت على مسرحيته الشياطين الخرس، واشتمل هذا المجلد أيضا على المرصاد وتعليق الأستاذ الكبير عليه. المرصاد للبلالي كتاب نقدي وهو علق عليه، وأستاذنا الجليل حر الفكر جريء في طرح أفكاره التي تناقش قضايا الأمة والوطن، ومن قرأ كتابه الأول التيارات الأدبية سيجد هذا النقد الجريء والنزيه لأوضاع كانت موجودة في الجزيرة حين تأليفه. وفي المسرحية الشياطين الخرس شيء من هذا يبرز واضحا فيما تخيله يحدث في مجلس شورى ذلك الزمان، فهو يقول في نهايتها على لسان أجرأ شخوصها نظام، وقد يأس من الإصلاح وقبل استقالته رئيس المجلس وثنى على ذلك الأعضاء، يقول: اكتبوا ما شئتم فأنا خارج لألقى الناس الذين يعيشون بوجه واحد، الذين يعيشون لرأيهم وبرأيهم، إنني خارج هكذا مرفوع الرأس كما دخلت، لأنني لم أحن هامتي قد في حياتي كما يفعل الأنزال الجبناء. وأظن أن من يقول هذا هو أستاذنا الجليل عبدالجبار لا شخص مسرحيته، فهو لم يحني الهامة لأحد قط، عاش مع الناس وللناس يهمه أمرهم ويتمنى لو يدفع عنهم الأذى، لذا تحمل الكثير من أجل ذلك، وما قصر قصة هذا الشيء الذي تتردد والحديث عنه عنا ببعيد.
فلما أرسل إليه خادم الحرمين الشريفين الملك فهد رحمه الله ما ظن أنه يعينه به على حياته لم يستطع قبوله، وآثر أخيرا أن لا يرده ولا يصرفه أبدا، فظل حبيس كتاب من كتبه التي يقرأ فيها حتى وافاه الأجل. فما كان يرى أن يقبل مالا لا يظنه يستحقه، وإن كان عن أذى ناله أو لحق به، فكرامته لا تقدر بثمن، بل هي فوق الأثمان كلها. وهكذا هو عبدالله عبدالجبار عاش لا يقبل من أحد منا، وقد كان بين تلاميذه رجال أعمال ووزراء وسفراء، والخيرون منهم كانوا يتمنون خدمته وأن يبذلوا من أموالهم ما يعينه على الحياة، ولكنه لم يقبل قط مساعدة من أحد، وقد توسل إلى بذل المال له، وقد توسل إلى بذل المال له الكثيرون، فكان الاعتذار بالكلمة الرقيقة الطيبة ثوابا. وكان على قلة دخله يصرف على اجتماعنا به في مساء كل ثلاثاء ثم مساء كل يوم سبت، ويرجو أن يشاركه أحد بذلك، بل إنه إذا كلف أحدنا بأن يشتري له كتابا أو يحضر له شيئا من السوق لم يرضى أن يأخذه منه إلا إذا قبض أحدنا ثمنه عنه. عزة النفس فيه لا حدود لها، لذا قال التلميذ معالي الشيخ عبد الزكي الأستاذ عبدالله عبدالجبار: نادر في حفة النفس وكبريائها في تواضع النادر. وكيف تجتمع الكبرياء مع التواضع؟ تلك هي صناعة لا يحسنها إلا مثل أستاذنا عبدالله عبدالجبار، حينما كان في الجامعة مستشارا ووجد نفسه لا يعمل رفض أن يستلم مرتبه وترك العمل في الجامعة. وحينما كنا نجمع مقالات الأستاذ، ولأن العهد بما كتب الأستاذ وعيد، وقد تناثر ما كتب عبر صحف عربية ومحلية، حاولنا الوصول إلى أكبر قدر منها ولم نحصي، ومن ادعى أن عنده شيئا من تلك المقالات لم ينشر فليدلنا عليه، فلا نزال نوالي طبعات لمجموعته متعددة، ولكن القول كثير والعمل عند كثير من الناس قليل. ومن أشهر مقالاته تلك المقالة التي عنونها أديب الساعة الخامسة والعشرون، والتي بدأها بقوله: أيها الأديب الجديد في بلادي وفي دنيا العروبة جمعاء، لقد دقت الساعة 25 مؤذنة بميلاد حياة جديدة وأدب جديد، فهل تسمعها؟ وقبل الختام قال: يا صديقي، لقد جرى عرف الناس جميعا على أن اليوم 24 ساعة، ولكن الحياة العصرية الجديدة في عصر الأقمار والصواريخ والسرعة الجنونية واللهاث، عصر الأعصاب الممزقة، خلقت أبعادا جديدة لإنسان القرن العشرين حتى لا يشعر الإنسان العصري وهو في نطاق اليوم العادي أنه خارج هذا النطاق، يحس أنه في ساعة جديدة بعد الساعة 24، هي الساعة 25، وما بين البداية والنهاية. حشد نصائحه للأديب الجديد كيف يتعامل مع هذا العصر الجديد بسرعة، وكيف يلائم بين الماضي المؤثر الذي له في نفسه حيز وبين متطلبات عصره. وفي مقالاته بحوث عن شعراء وعمالقة، وبحوث نفسية عن مركب النقص وأثره في المبدعين، ومقالات في النقد، ومقالات تربوية، ومقالات مترجمة. والأستاذ يرحمه الله كان ملما باللغة الإنجليزية والفرنسية والألمانية والفارسية، وقد وجدنا مقالات ترجمة عن الألمانية. ولما سألته عن إلمامه لهذه اللغات
قال: تعلمت منها شيئا ولم أبرز فيها، ولكني أستطيع أن أقرأ وأترجم. والذين كتبوا عنه منهم من عرضه وقرأ له، والكثيرون زمن ظهور الملفات لم يعرفوا ولم يقرأوا، ولكنهم بالكتابة عنه ليلتحقوا بغيرهم. والأستاذ له مقدمات كتبها لمن طلب منه أن يقدم كتابا له، وجله من زملائه ومجاهديه، فكتب مقدمة لكتاب زميله وصديقه الأستاذ محمد عبد اللطيف السحابتي، الشعر المعاصر على ضوء النقد الحديث. فجاءت المقدمة في 55 صفحة، وكأنه كتاب في ذات الموضوع يوازي كتاب المؤلف. وكتب مقدمة لكتاب معدود الصفحات ثري المعلومات لأديب سعودي متميز هو الأستاذ عبدالله الخطيب، وعنوانه كيف كنا. وكتب مقدمة لديوان صديقه الشاعر إبراهيم هلالي المعنون طيور أبابيل، وجاءت المقدمة في 19 صفحة دراسة متكاملة عن الديوان والشاعر. وكتب مقدمة لصديقه الآخر الشاعر الفيلسوف حمزة شحاتة في 11 صفحة لكتاب حمار حمزة شحاتة، وهو مقالة طويلة. وكتب مقدمة لكتاب شعر اليوم للأستاذ مصطفى عبد اللطيف سحابتي في 15 صفحة. وكتب لديوان الموانئ التي أبحرت للشاعر أنس عثمان مقدمة في 33 صفحة في قراءة متأنية للديوان لا تصدر إلا عن مثل أستاذنا الجليل عبدالله عبدالجبار. وهكذا هي بقية المقدمات. وهذه المقدمات دلتنا على إبداع كان غائبا عنا حتى قرأناها. وهكذا هو الأستاذ عبدالله عبدالجبار، لم يتوارى عنا أبدا، حتى وإن اعتزل الناس فترة من الزمن ظل ذكره على الألسنة والأقلام، رغم أنه كف منذ زمن طويل عن الكتابة. ولم أرى أحدا من تلاميذه الذين درسهم في مدرسة تعطيل البعثات أو بالمعهد العلمي إلا وهو يحفظ له الود وفاء ويزهر. وكنت أرى في مجلسه الوزير والسفير ورجل الأعمال والموظف الكبير، وهو من عرفته متواضعا لا يغريه بالكبر والفخر شيء أبدا. يقول علامة الجزيرة العربية الشيخ حمد الجاسر عن أستاذنا عبدالله عبدالجبار: الأستاذ عبدالله ذو مواهب متعددة، فهو من رواد كتاب القصة بالبلاد، يلهم معالجة وإصلاح القضايا الاجتماعية، وهو كاتب مسرحي، ولعله من أول من طرق هذا الجانب الأدبي بين كتابنا إن لم يكن أوله. وهو يعد على رأس النقاد بين أدباء البلاد الذين لا تعوزهم النزاهة والجرأة والصراحة، وله مقالات في هذه الناحية نشرت في الصحف ومشاركة في بعض القضايا الأدبية. هو حقا ناقد جريء، لكنه مع ذلك يتصف بالحكمة وسمو الغاية وعدم التحيز. وهي كلمة الحكيمة من رائد الحكيم، لا يقول إلا ما يرضي ضميره. وما يصف به شيخنا الرائد الجاسر نقد أستاذنا بأنه جريء، لكنه لا تفارقه الحكمة وسمو الغاية وعدم التحيز، هو ما يلحظه له كل قارئ ويعرفه عنه كل من اقترب منه، حتى الذين أساءوا إليه لم يبادرهم الإساءة، ومجرد أن يعتذروا إليه يعفو عنهم. أما إذا باشر قراءة نص لهم فهو المنصف العادل. ولعل هذا هو ما جعل نخبة تلتف حوله على مدى العمر
تواصل الاتصال به وزيارته كلما سنحت له الفرصة. ونحن الذين مثلنا الدائرة القريبة منه جدا أحببناه ولم ننقطع عن زيارته حتى وافاه الأجل. ولقد شعرت عندما أنبئت بوفاته أنها الوفاة الثانية لأبي. فقد كان رحمه الله عطوفا على محبيه، يمنحهم النصح مخلصا ويهون عليهم المصائب إذا حلت بهم، وله قدرة عجيبة على مواجهة الهموم مهما ثقلت، وعنده لكل منها علاج يظن أنه يزيلها. ولما انتقل إلى مكة ليقيم عند بنت أخته الأستاذة الجليلة الدكتورة فاطمة سالم عبدالجبار، أستاذة الأدب بجامعة أم القرى، وزوجها المهندس جميل مندورة وأبنائهما قد خدموا أستاذنا في سنوات عمره الأخيرة، خاصة عند اقترابه من 90 من سني عمره المجيد رحمه الله، وطوقوا أعناقنا نحن الذين أحبوا بعد أن فتحوا دارهم لنا لزيارته والالتقاء به في مواعيدنا المخصصة، وإحضاره كلما تحسنت صحته إلى منزله بجدة. هذا المنزل المكتبة والتي آلت كتبها إلى جامعة الملك عبد العزيز مؤخرا بعد وفاته، والتي نرجو أن تكون متاحة للقراء، ففيها من المصادر العلمية والأدبية النادرة والتي لا تجد لها مثيلا في مكتباتنا العامة أو مكتبات جامعاتنا. وأما أوراقه الخاصة والتي آلت لمؤسسة الفرقان للتراث، والتي أظن أننا سنجد فيها الكثير مما يستحق النشر، إلا ما حرص هو على عدم نشره، خاصة تلك الأوراق التي تخص صديقه الحميد الشاعر حمزة شحاتة، والذي كان في كثير من الأحيان يحرق بعض كتبه بعض ما كتب شعرا ونثرا. وكنا لما نصر على أستاذنا عبدالله أن يطلعنا على ما تركه عنده، خاصة قصائده، يرد علينا: لن تطلعوا إلا على ما رضي هو أن ينشر. فله وصايا ألا تنشر بعض قصائده أو نثره، ولعل أستاذنا الجليل مثله فله شعر لم نستطع أن نحصل على شيء منه سوى ما نشرناه في نهاية مجلد مقالاته، مع أننا على يقين أنه قد اختزن الكثير منه. رحم الله أستاذنا وغفر له، ورحم من اجتمعنا في دارته اليوم، الشيخ حمد الجاسر، ولعلي قد قلت ما فيه تجرية، خاصة لما غاب عن الناس من خلائق الأستاذ عبدالله عبدالجبار، ولم أضع أوقاتكم ولعلي أسمع من المداخلات ما يثير هذه الجلسة، وشكرا. شكرا لهذه الكلمة الرائعة والوفاء الذي فعلا تعبر عنه العاطفة أكثر مما يعبر عن ما كتب. فنبرة الصوت والانفعال الداخلي يدل على أنك وفي تعرف. السبع كتب التي تفضل الأستاذ ونشرها بقي منها كتابان لم يذكرهما: المقالات وما كتب عنه، مجموعة ما كتب عن ما تفضل أستاذنا عبدالله الشريف والأستاذ عبد سعيد طيب جمع هذه الكتب 7 مجلدات، كل مجلد يختص بشيء محدد. أنا الآن أنتظر منكم التعليق أو السؤال أو الإضافة، ولدي 5 طلبات. أولها مازن الجعيد يقول ما يشاء. تفضل يا مازن، ودقيقة واحدة، لأن أسئلتك ما تحتاج، هي أسئلة بس تحتاج دقيقة. أستاذ الشريف على المحاضرة القيمة.
عندي سؤال بالنسبة للثقافة السعودية. هناك يعني الاهتمام بذكر إيجابياتهم وسلبياتهم. هل ترى أنها نهتم بهذا الموضوع؟ أيضا ودنا تتكلم عن المعارك الأدبية التي خاضها الدكتور عبدالله عبدالجبار، وشكرا. اعتدنا أن نسمع الأسئلة وتسجل المعلومين وبالنهاية تجيب عليهم واحدا. الثاني الدكتور محمود. الأسئلة في الورقة يا دكتور. ما تبغى تتكلم؟ أسئلة يعني مجرد أسئلة. يسأل الدكتور محمود عمار عن يقول خلت المحاضرة تكريمنا يعني احتفائنا بحديث الدكتور عبدالله الوافي والدال على الإخلاص حقيقة والوفاء، لكن كنا نطمح إلى مزيد من المعلومات بحيث يعني تزودنا المحاضرة عن بعض التواريخ، مولده مثلا، متى تخرج من دار العلوم، متى كان اعتقاله، أيضا متى ذهب إلى بريطانيا، ما الجنسية التي ذهب بها إلى بريطانيا قبل أن تعود إلى جنسيتها، وهل كان له أولاد ولماذا لم يتزوج مثلا حتى في عندما كبرت سنه آل إلى غير أولاده. شكرا. شكرا أستاذ عبدالله. شكرا لكم على عملكم الجليل. عملكم الجليل الذي تركتوه أو خلدتوا به ذكر هذا الرجل في طبع إنتاجه، سواء ما طبع أو ما كتب أو ما كتب عنه. هذه تشكرون عليها إذا خلدتوه بأعماله، إذا لم يترك ولدا فقد عاش أعزبا. بالنسبة لعزة نفسه وبالنسبة للمواقف الطريفة التي يذكرها أحيانا عابد خزندار في بعض إثاراته المتفرقة، طبعا يقول أنه بعد أن قدم استقالته من الإشراف على البعثات السعودية لصدور أمر بنقله للرياض، طبعا بقي على ندوته وعلى صالونه الثقافي بشكل مستمر، وأنه لا دخل له بعد ذلك. فأراد مع بعض أصدقائه من القادرين أن يجمعون مبلغ يقدمون له شهريا، فعندما علم بذلك رفض رفضا قاطعا واستمر على ندوته. وأحيانا بعض الأخوان يزورونه ليليا وليس فقط يوم الجمعة أو الخميس، إذ كان عابد خزندار يمر على عمزة شحاته ببينزله ويصحبه في الأتوبيس إلى الحلقة عشان يشتري سمك، لأنه مشهور بالطبخ شواء أو قلي السمك عمزة شحاته. فكان يستغرب كيف يذهبون بالأتوبيس ويعودون محملين بالسمك بالتاكسي. فتجرأ يوم من الأيام عابد خزندار يسأل حمزة شحاته لماذا؟ قال حتى لا ينزعج الركاب ريحة السمك يا أبويا. فهذه من الواقع الطريفة. النقطة الثانية لما سافر إلى لندن بعد أن فرج عنه وأصيب بشيء من خيبة الأمل أما كان يحمل وكذا، من ضمن من كان يدرسهم اللي هي دنيا زوجة الملك حسين، دنيا عبد الحميد، طبعا لها بنت اسمها عالية بنت حسين، وكان يدرسها اللغة العربية. دينا زوجته دينا عبد الحميد، ولكن بنته عالية بنت الحسين، فكان يدرسها اللغة العربية. وكان في رمضان ينتهي بعد العصر، فتطلب منه أن يبقى حتى يفطر معه في رمضان، فيرفض، يعود إلى منزله في غرفة فوق السطوح ليعد لنفسه الفطور. هذه من الأشياء الدقيقة التي المفروض تذكر يعني على الأقل وتشكر له، وأنت خير من يتكلم عن الجوانب الدقيقة في حياته يعني. فنرجو أن يعني يقول عابد خزندار ضمن ما قال إنه قرأ له مقال عندما كان مدرسا في المعهد السعودي، وأعجب بما ذكره له بعض تلاميذته في المعهد السعودي في مكة، فانتقل إلى المعهد وأعجب كثيرا بعبد الله عبدالجبار، ولكنه خاب أمله بعد نقله كمدير لرئاسة البعثات، وحل محله شخص نفره بالأدب وكرهه به. فنرجو أن يعني لو أعطيتنا نبذة صغيرة عن هذه الجوانب الدقيقة في حياتك. شكرا لك يا أستاذ الله. شكرا. أبو يعرف 3 دقائق حتى أبو يعرف. لا يا رجل تستاهل أكثر، لكن نريد أن نسمع أكثر من الأستاذ عبدالله. الشكر للأستاذ عبدالله على هذه المحاضرة القيمة التي هي في حد ذاتها وفاء للأستاذ عبدالله عبدالجبار، وهي لا تكاد تختلف عن صياغة مقالاته التي ينشرها في المدينة عن الحقوق، وهو يعني قد يكون بعض الصورة من الأستاذ عبدالله عبدالجبار.
التيارات الأدبية في قلب الجزيرة العربية يكاد يكون أشهر كتاب للأستاذ عبدالله عبدالجبار، لما فيه من جرأة وتشريح لفئات المجتمع السعودي. وقد بقيت أيام وأنا أبحث عن هذا الكتاب حتى ظهرت بنسخة مغلق عليها مفردة في جامعة الملك سعود، وبعد وعود ومواعيد وكذا فتح لي الباب حتى اطلعت عليها وقرأتها وصورت منها بعض ما يخصني في ذلك الوقت. ثم من حسن حظي أنني وجدت فيما بعد، ولكن بعد 10 أو 15 سنة، نسخة في مكتبة الأستاذ عبدالله الرفاعي وصورتها. هذا الكتاب الحقيقة سيبقى هو التاريخ، ونتكلم عن جزء الشعر الذي نشر من نثر لما اطلع عليه. يبقى قصة الأدب في الحجاز، الواقع أنه فعلا هو للأستاذ عبدالله عبدالجبار، ولكن من الميزة في هذا الكتاب أن ما كتبه الدكتور محمد عبد المنعم خفاجي ذيل ووضح أن هذا من كتابة الدكتور محمد عبد المنعم خفاجي. الكتاب الثالث الذي اشتهر أيضا وقرئ هو كتاب الغزو الثقافي، وقد نشره الأستاذ عبدالعزيز الرفاعي في المكتبة الصغيرة فكتب له الرواج. الحقيقة أنا أعجبت جدا بالعفة التي عند الأستاذ عبدالله عبدالجبار مع ما فيه من عوز، ولذلك أقترح عليكم وأنتم الذين تعرفون أن تبرزوا هذا الجانب، لأن الحقيقة المال أمات الضمائر في العالم العربي وأدى إلى الفساد، وما نشهده في هذه الأيام في العالم العربي من اضطرابات هو بسبب الفساد الذي جره الفساد المالي والإداري على وجه الخصوص. وشكرا للأستاذ عبدالله وللدكتور مرزوق الذي أراه اليوم، وما عهدناه ظنينا بالوقت. اولا الاخير كم تبي تعطيه؟ احيي الاستاذ عبدالله الشريف اللي سعدت بالتعرف عليه من خلال الشاشه الصغيره، واليوم التقي به وجها لوجه، وكنت محبا له ومعجبا بما فيه من اقوال شرعيه سديده واراء جيده، وكان نصيرا للمرأة في كثير من مواقفه، فكنت أؤيده وأحب طلاته التي تظهر. أيضا الدكتور عبدالله أقدر له نبله ووفاءه لأستاذه، هذا النبل الذي تجلى في هذه المحاضرة والجهود مع الأستاذ محمد سعيد طيب. أريد أن أتوقف عند بعض المحطات التي ذكرتها في سيرته. مررت مرورا سريعا على سحب الجنسية والإعفاء من الوظيفة، وكذلك الحادث الذي حدث في مصر له يعني من السجن. فهل هذا كانت رغبته حيا أنه لا يتوقف بها، فأنت احترمتها ميتا لم تحب أن تفصل بها؟ هذا النقطتين. والنقطة الثالثة، ما سبب ضعف انتشار إنتاجه؟ إنتاجه غير متواجد في المكتبة، قلما أجد في مكتب إنتاج غير الكتب اللي قرأناها في المدرسة الابتدائية. ما يعني نادرا ما نجدها. شكرا جزيلا. شكرا. ما لازم تخلص الأستاذ صالح الصويان. أو البانوراما الجميلة والمضيئة لأستاذنا ورائدنا ومعلمنا الذي لم نعرفه إلا متأخرا بكل أسف، وهذا بكل أسف لا أدري ماذا أسميه. إنما اسمحوا لي أن أوجه دعوة لكل المهتمين وكل المعنيين في شؤون الوطن وشؤون الثقافة، أن مثل هذا الرمز الوطني، الرمز الأدبي والفكري والمعلم، أن يقام له معنى، أن يقام له ذكرى للأجيال لنا نحن الذين لم نعايشه، ولكن عرفناه وأحببناه وقدرناه بهذه الكبرياء، بهذه العزة. إنه مثال يحتذى خاصة في هذا الزمن الرديء الذي تكالبت فيه بكل أسف ومحلت فيه القيم وساد فيها التملك والتسلق وكل مظاهر بكل أسف. ماذا أقول؟ رجاء ثم رجاء مثل هذا الرمز، مثل الأستاذ عبدالله عبدالجبار، أستاذنا الكبير عبد الكريم الجهيمان، ومثل ما عمل أستاذنا الشيخ حمد الجاسر، يجب أن نهتم برموزنا الأدبية، لأنهم فعلا يشكلون جزءا
عضويا في تكويننا وتكوين الأجيال التي قد لا تعرفه. وشكرا. شكرا أستاذ صالح. ابحثوا عن واحد يجدد وحطوه ابدأوا به مشروع مركز ثقافي باسم عبدالله عبدالجبار. هذا من مصرف يجدد. بعض المتخصصين ما يعرفون بعد 6 سنين يجدد. ففعلا ما أشار إليها الأستاذ صالح أن يهتم به ويقام له مركز ثقافي في جدة أو في مكة يحمل اسمه ويكون أيضا يرتاجه محبوه من الأدباء وحتى الأجيال القادمة. الآن يا أستاذنا العزيز أمام وقت جيد. حقيقة الأخوان يظهر أن لديهم أسئلة كثيرة يودوا أن أقصد الذين سألوا هناك أسئلة يودون أن توضح بعض ما يريدون. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا قبل كل شيء أحب أن أطمن الإخوان أن الأستاذ عبدالله عبدالجبار الآن أتممنا موقعه ووضعنا كل هذه المجموعة على هذا الموقع وجعلنا بنافذة لمن يريد أن يكتب. وأنا قلت للدكتور مرزوق أننا نحتاج عونكم أن تكتبوا وأن تراجعوا مثل هذه المؤلفات وتكتبوا. بقي ما يشير إليه أستاذي محمد القشعمي أن هناك لمحات من صبر الأستاذ عبدالجبار على ضيم الحياة وضيم من كان يظنه هم الذين سيأخذون بيده. لكن أنا لما أشرت خاصة للمرحلة التي كان فيها بلندن وقلت سنوات رجال، إنما أردت أن لا أبرز قامة هذه القامة كلها كيف كان يعيش عيشة فيها الضنك كله، ولكنه مع ذلك لم يفرط قط لا بكرامته ولا حنى هامته لأحد. بقي الغريب أن حتى كتبه لما كتب لي يوكلني في إصدار هذه المجموعة اشترط علي أن لا يدخل إليه ريال واحد من ثمن ما يدخل. يا أستاذي هذا إنتاجك أنت لا إنتاج ولا إنتاج عمل ذكي، لكن إنتاجك أنت. رجل عفيف عفة لا يمكن تصورها في هذا الزمان. كان لا يستطيع أبدا أن يمد يده إلى أحد ولا يأخذ مساعدة. ولهذا حتى كتابه الذي أشرتم إليه الغزو البكري أشار إليه الدكتوراه الغزو البكري طبعه صديقه الرفاعي لما جاءه بثمن المطبوع رفض أن يأخذه. هو يريد أن يتعامل مع الناس مباشرة، فكر يلقيه ويسمع. لهذا بحياة الأستاذ عبدالله حتى بحياته الأسروية شيء أعرفه لا أريد أن أقول. أنا لم أرى من أسرته الكبيرة أحدا يزوره إلا أخت له، وهذه بنتها التي ذكرتها كانت تعتني بشأنه لما عجز عن نفسه ولا يستطيع إلا لابد أن يكون هو لم يتزوج وبقي عبيبا حتى توفاه الله، لم يتزوج. لهذا انتقل إليها. ما رأيت منهم أحد يوم الوفاة رأيتهم كلهم، وكأن كلها علشان بيت أو أشياء ما أدري. لكن لا نريد أن نقول مثل هذا لأن هذا يجرح الناس ولا نحتاج هذه القمة شامخة تبقى كما أحببناها وكما أردنا أن تكون. أما قصة الغضب عليه في مصر وقبلها من المملكة هذه قصة معروفة، ما كتب التيارات وهو أشعر كتابا عن أوضاعنا أوضاع المملكة في ذلك الحين.
جعلت موقفا منه سلبيا، ورادوا استرجاعه لا ليذهب إلى الرياض ليكون مدرسا ولا أستاذا، ليذهب إلى ما تعرفون للسيد، ولهذا رفض أن يذهب وبقي في مصر. فقالوا لا نجدد لك جوازك، وظلوا على هذا حتى ذهب إلى مصر. أعطوه ورقة مرور يذهب إلى لندن. في لندن بقي 10 سنوات، لم يفكروا أن يعيدوه، إلى أن زار الملك فهد لما كان ولي عهد، زار لندن، وكان في ذلك الوقت الأستاذ ناصر المنصور أو بعض الأصوات، فأخذوه إلى المعهد الذي يدرس فيه الأستاذ عبدالله، بعد أن صبوا في إذنه ما يمكن أن يجعله يرضى على الأستاذ عبدالله. فلما رآه المدرس وسمعه هذا فقال له جددوا له جوازه، اعطوه جوازه، ومتى ما أراد أن يعود إلى المملكة رجع. وفعلا حتى المكتبة اللي هي الآن أخذتها جامعة الملك عبد العزيز وهي مكتبة ضخمة، جزء منها كان معه في لندن، أمر الرفاق أن تنقل على حساب الدولة، ورجع إلى المملكة. حاولوا أن يساعدوه بالوظائف التي تعرفونها، لكنه هو رجل لا يقبل مالا لا يعمل فيه. فدور الجامعة مستشار، وجد نفسه بعد مدة لا يعمل شيء، قال لهم لا، هذا راتب معه، هذا راتب لا أريد، واعتذر وراح البيت. فجاء محمد سعيد طيب وعطه مستشار، ولكن مستشار فعلي، يرسل له كل يوم ما يريد. هذا كتاب تعرفون كانوا ينشرون الكتب فيسألونه عن ذلك. مولد يا سيدي المكتوب 1338 هجري، 1338 هجري، هذا المكتوب والذي كان في تابعيته، لكن هو لا يعترف به، هو أظنه أكبر من كثير، لكنه كان تخرج من دار العلوم في أظن 54 تقريبا. 59 لا 59 كان مدرسا. نعم طلع كده، فانتقل في مصر عام 63. ايه 63 هجري وليس ميلادي. لا 63 53 معناها 53 ايه. واعتقلوا مع مجموعة من الأدباء والمفكرين، ليس وحده، وقعد 1.5 سنة. 63 هجري أم ميلادي؟ أظنها لا ميلادي لم يحصل على جنسية أخرى، رغم أنه قدمت له في ذلك الحين من إحدى الدول العربية عرضا بجنسية، لكنه رفضها، وكان كاتب وصية قرأتها أنه إن مات في لندن يرجو أهل بلده حتى لو جمعوا من قرش إلى قرش أن ينقلوا جثمانه إلى مكة. شكرا. وتحقق له ذلك يوم أن دفن بمكة رحمه. أخونا المازن الجعيد ما هناك فصول بالتعريف بالأدباء السعوديين خاصة في هذا العصر لتصدر عنهم موسوعات ويعرفون، وأما السلبيات والإيجابيات فليس هناك من البشر كلهم، حتى من كنت أثني عليه إلا له سلبيات وإيجابيات، لأننا بشر كلنا يمكن أن نخطئ،
شكرا لأستاذنا حبيبنا الشيخ عبد الله على هذه الإصلاح الجميلة عن علم من أعلام هذه البلاد أوفاه حقه، وشكرا لكم أنكم تصلحوا. نعم تفضل لدي إعلام من مركز محمد الجاسر ودعوتكم لحضور محاضرة كل محمد بن عبد الرحمن الضيق وهيا بن عبد الرحمن السمهري في محاضرة عن الاديب عبدالله بن خميس في دارة العرب، وذلك في تمام الساعة 10:30 صباح يوم الخميس 7 رجب الموافق 9 يونيو. فنرجو أن نراكم في هذا اليوم